السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال معادلات. معنا هنا 7 أس إكس زائد 7 أس 2 إكس زائد 7 أس 3 إكس بتساوي 14. المطلوب إيجاد قيمة إكس. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا المعادلة كما نرى أمامنا هنكتبها بالصورة التالية: 7 أس إكس زائد هنا 7 أس 2 إكس تتكتب كالتالي: 7 أس إكس الكل إيه؟ تربيع. طيب بعد كده عندنا زائد نفس الشيء، هيكون 7 أس إكس الكل إيه؟ تكعيب بتساوي 14. يعني كل الحكاية ده عملية تبديل في الايه؟ الأسس. هنا عند 2 إكس خلي الإكس هي الموجودة هنا عشان يبقى معاك 7 أس إكس. تلاحظ هنا إيه؟ كله زي بعضه هنا، وهنا دي كان 2 يبقى هنا تربيع وهنا تكعيب. طيب هنبتدي إن إحنا نضع لت اليو بتساوي 7 أس إكس. هنضع اليو بتساوي 7 أس إيه؟ إكس، وهذه لازم ناخد بالنا منها عشان هنعمل معادلة طبعا. طيب يعني أي هنا 7 أس إكس هنضع مكانها يو، فهتكون المعادلة بالصورة التالية: يبقى يو هنا زائد اليو ودي تربيع طبعا زائد يو تكعيب بتساوي 14، وندخل ال 14 في الداخل بسالب بإشارة سالبة، يبقى إذا سالب 14 بتساوي إيه؟ صفر، عشان نوفر الخطوات بتاعتنا. عندنا هنا هنخلي اليو تكعيب نبتدي بيها في البداية، يبقى يو تكعيب زائد اليو تربيع زائد اليو. هنا خلي بالك بقى من موضوع ال 14. ال 14 دي ممكن تتكتب بالصورة التالية: هنا انت عندك تكعيب فممكن تاخد التمانية معاك عشان التمانية دي بتساوي 2 ايه؟ تكعيب، صح كده. طيب واربعة كمان، لان الاربعة ناخدها في الجانب التربيع هنا ادي يبقى 2 اس 2. طيب 8 و4 12 يبقى ناقص كام بعد كده؟ ناقص 2. يبقى هنا زائد الاتنين بتاعتنا هيكون كل المجموع بتاعك كام؟ ال 14 المطلوبة. يبقى إذا هنا هنكتب معانا ال 14 هنوزعها بالصورة التالية. يبقى هنا سالب، طبعا السالب بتكون في البداية كده وبين أقواس بقى موضوع ال 14 عبارة عن 8 زائد الأربعة زائد الاتنين. وعرفنا اختيار الأعداد دي ليه؟ عشان إيه؟ الموضوع التكعيب والتربيع اللي متواجدين معانا. طيب بعد كده هنبتدي نكتب مع بعض هنا اليو تكعيب ناقص مين؟ التمانية طبعا هناخدها لأن ده هتبتدي بعد كده هتحولها لاتنين تكعيب زائد هنا اليو تربيع ناقص 2 تربيع زائد 4 زائد هنا اليو زائد اليو آسف، هنا يو أهي ناقص الاتنين دي بتساوي الصفر. ولو جينا نلاحظ اللي هنا اليو تكعيب ناقص التمانية ممكن أنا أكتبها بالصورة التالية: أدي يو تكعيب ناقص 2 تكعيب. التمانية دي اتحولت لي بالصورة دي زائد هنا اليو تربيع ناقص كام؟ ناقص الأربعة. جميل. هو هنا حصل خلل لأن دي كانت هنا المفروض هنا الأربعة بتاعتنا هنا أنا كتبتها حولتها من البداية، يعني هنا يبقى الاتنين إيه؟ تربيع. تمام. بعد كده زائد اليو ناقص الاتنين بتساوي إيه؟ هنا الصفر. هنلاحظ الجزء اللي معايا ده هنا نحدده الجزء ده، وأيضا الجزء التاني ده. طبعا بالنسبة للجزء الأول ده عبارة عن إيه أو بيفكرنا بإيه؟ بيفكرنا أنت عندك لو ال A تكعيب ناقص ال B تكعيب دي بتساوي إيه؟ بتساوي A ناقص B مضروب في A تربيع زائد AB زائد B تربيع. طب بالنسبة للجزء التاني هنا لو A فرق بين المربعين A تربيع ناقص ال B تربيع بتساوي A
ناقص البي، الاول ناقص التاني مضروب في الاول زائد التاني، ايه زائد الايه البي. وبناء عليه هنشتغل الجزء ده هنا بالنسبة للجزء الاول، المعادلة الاولى اهي. يبقى انت عندك هنا هيكون معايا اليو ناقص الاتنين مضروب في هنا يو تربيع ناقص 2 يو زائد 2 تربيع زائد هنا الجزء التاني هندخل بقى معاه يو ناقص 2 مضروبة في يو زائد 2 زائد اليو ناقص 2 الأخيرة دي يو ناقص 2، ده كل ده بيساوي طبعا هنا الصفر. طيب هنبتدي، انت لو تلاحظ عندك هنا يو ناقص 2 ويو ناقص 2 ويو ناقص 2، انت ما تيجي ناخده كعامل ايه؟ كعامل مشترك. يبقى انت معاك هنا يو ناقص 2 كعامل مشترك، يبقى الباقي هيكون هنا يو تربيع ناقص 2 يو زائد كام؟ زائد الأربعة اللي هي دي اهي 4. بعد كده طبعا زائد يو زائد 2 هنا يو زائد 2 زائد العدد ده على نفسه يعطي ايه؟ 1 بتساوي طبعا هنا الصفر. هيكون معاك يو ناقص 2 هنا ويو تربيع زي ما هي مفيش اي مشكلة، 2 يو هنا ومعاك هنا في انا طبعا هنا بنكتشف في اشارة هنا دي موجبة، وفي نفس الوقت هتكون برضو نفس الشيء هتكون اشارة موجبة. طبعا واحنا بنحل وارد طبعا جل من لا يسهو بيبقى فيه سهو، لكن انت مع ملاحظتك وانت شغال هتكتشف الحل لان انت شغال بالفكرة صحيحة. طيب هنا يو تربيع زائد ايه؟ زائد 2 الاتنين يو هنا ومعانا يو، يبقى دي 3 يو على طول، يبقى نكتب 3 يو، يبقى خدنا دي مع دي على طول 3 يو. وعندك 4 و2 6 و1 7، يبقى زائد السبعة، كل ده بيساوي طبعا هنا الصفر. فأصبح معانا يو ناقص 2 بتساوي صفر، وعندي هنا يو تربيع زائد 3 يو زائد 7 هتساوي هنا صفر. طبعا يبقى اليو هنا بتساوي كام؟ بتساوي 2. اليو بتساوي 2، واحنا كنا قايلين قبل كده ان اليو كنا فرضينها بتساوي 7 ايه؟ أس إكس. طيب يعني 7 أس إكس بتساوي كام؟ بتساوي 2. فبالتالي هشتغل باللوغاريتم، يبقى اللوغاريتم هنا 7 أس إكس بتساوي لوغاريتم 2، يبقى هنا الإكس لوغاريتم 7 بتساوي لوغاريتم 2. هنقسم على لوغاريتم 7 للطرفين، فبالتالي هنتخلص من هنا من لوغاريتم 7، يبقى الاكس قيمتها هتساوي لوغاريتم هنا 2 الاساس ايه؟ 7. دي قيمة الاكس من الجزء الاول هنا، الحل بتاعنا الاول. في طبعا الحل المتواجد الثاني، المعادلة دي طبعا المعادلة دي هتتحل بقانون المميز العام. يبقى انت عندك هنا اليو، القانون كان بيقول لي هنا اهو سالب البي موجب او سالب جذر التربيعي لبي تربيع ناقص 4 اي سي على 2 اي. فبالتالي هيكون معاك اليو بتساوي هنا سالب البي يعني سالب التلاتة موجب او سالب جذر التربيعي البي تربيعي يعني 3 تربيع جميل ناقص 4 مضروبة في اي سي، الاي بواحد يعني 4 في 1، السي ب7 في 1 هنا في 7 على طبعا هنا 2 في ايه؟ في 1. فبالتالي هيكون معانا اليو بتساوي هنا سالب التلاتة موجب او سالب هنا 9. 9 ناقص كام؟ 4 في 7 ب28 على الاتنين، دي طبعا اليو هتساوي هنا سالب 3 موجب أو سالب هنا جذر كام؟ سالب 19 على طبعا الاتنين. فبالتالي هيكون معاك اليو بتساوي سالب 3 موجب أو سالب الاي جذر كام؟ 19 يعني سالب 1 طلعنا بيبقى اي هنا على الاتنين. يعني اذا اليو، وطبعا انت كنت فارض ان اليو بتساوي 7 أس إكس،
فبالتالي هنا هيكون معاك هناخد اللوغاريتم، لوغاريتم 7 أس إكس بتساوي هنا لوغاريتم سالب 3 موجب أو سالب اي جذر 19 على الاتنين. طبعا هتقسم على لوغاريتم 7 هنا، لوغاريتم 7 او هنا دي هتساوي، قبل ما نقسم طبعا هنا دي هتكون الاكس هتيجي الناحيه الثانيه دي، يبقى اللوغاريتم عشان في الخطوه دي لازم نوضحها برضو، يبقى اكس لوغاريتم 7 بتساوي هنا لوغاريتم سالب 3 موجب او سالب الاي جذر 19 على طبعا الاتنين. هنقسم على لوغاريتم 7 للطرفين، لوغاريتم هنا 7، فبالتالي هنا دي بالسلامة، يبقى الإكس قيمتها تساوي لوغاريتم 7، وهنا سالب 3 زائد أو موجب أو سالب، هنا في أي طبعا في الأول، هنا أي، هنا 19 على الاتنين، وهذا هي قيمة إكس أيضا. يبقى أنت معاك إكس القيمة دي والقيمة التانية. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.